هاي العربانه مشروع مطعم مال ايتام، سواها والدهم على اساس يسترزق بس توفى. هو كمل هاي العربانه وتوفى الله يرحمه، وانا شلت هاي المسؤولية. يا اخي والله بطل. تداوم مدرسه؟ إيه. طبعا مراد بطل ويستحق من عندنا كل الدعم. للامانة كل الاكل اللي قدمه شغل بيته نظيف وحيل طيب. هاي شنو، جماعتك يلعبون وياك طوبة ذولا؟ ايه، بس قدوة الدون. شوكت تلحق تروح تلعب وياهم طوبة؟ من ارجع بالليل، اول شيء كم هناك كتب مال اقرا، كمل واطلع العب. تقرا هنا؟ شلون، وين تقرا؟ هناك اقعد واقرا. على هاي؟ والله عمي بهالعمر وتعطينا درس. عمرك؟ 13. يابا اللي يجي لهنا لا يقصر ويا مراد، شغلاته كلها نظيفة وشغل بيت، بالبيت يشتغلوا له اياه. هذا رقم تليفون المن حاطه؟ ها، عندك توصيل؟ حلو. هذا رقم تليفون. اي، يلا ابو سيف، عاشت ايدك حبيبي. بس شوفوا لي شغله شلون مرتب ما شاء الله. مراد مطاعم عليها الاعتماد، ما تخلي طماطه هالقد، خاف تطلع خسارة حبيبي. شغله نظيف، هاك قدامكم. ها، والاسعار شوف، مخلمه ب1000، چلفراي 1000، كبده 1000، كباب، كبه، عروق، كله 1000 1000 1000. عنده مرقه وتمن بس على 2500. وعندي كبه وعروق. اللي عجبني بمراد كل شغله حاط لها خاشوقه خاصة بيها. اللي يريده منكم مراد فقط تجربوه. هذاك اليوم خطيه كنت متواعد وياه، جا صوره قال لي: عمو لا تجي. قلت له: ليش؟ كان يقول احترقت القنينه هاي خطيه. المنطقة شو اسمها؟ راس مريم. مقابل السفارة الايرانية، يم جامع الشارع.